ألا تدركين أن النور ذكر؟ هل أدركت أن الشمس أنثى؟ أوليس الكرم ذكرا؟ نعم، ولكن الكرامة أنثى. ألا يعجبني الشعر ذكرا؟ وأعجبني أكثر أن المشاعر أنثى. هل تعلمين أن العلم ذكرا؟ إنني أعرف أن المعرفة أنثى. سمعت أحد يقول أن الخيانة أنثى، ورأيت أحد يكتب أن الغدر ذكر، ولكنهم يقولون أن الخديعة أنثى، بل هن يقولن أن الكذب ذكر، وهناك من أكد لي أن الحماقة أنثى، وهناك من أثبت لي أن الغدر ذكر، وأنا أظن